Samer Khair Ahmed is a Jordanian writer and an expert on Arab-China relations who has visited China 20 times since 2007. He holds a perspective about China that is vastly different from what the Western media has distortedly portrayed over the years. التقارير الإعلامية الغربية عن الصين مغلوطة. زرت الصين للمرة الأولى في عام 2007. ما أتذكره في عام 2007 أنه أنا أصبت بصدمة حضارية بسبب التطور الهائل في الصين. وكان من الواضح أن الصين دولة تخطو إلى الأمام وتتطلع لمزيد من البناء والتطوير. قبل الذهاب إلى الصين لم يكن لدي أي انطباع عن الشعب الصيني، لم أكن أعرف سوى أنه من الصعب أن تجد طعام لتأكله، هكذا الصورة الرائجة عن الصين. لكن عندما ذهبت الطعام لذيذ والحياة هانئة. الشعب الصيني يعيش في رخاء اقتصادي واجتماعي. أعتقد أنه الحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية في الصين متوفرة بشكل كبير. هذا يمكن ملاحظته ليس فقط في مدن شرق الصين الغنية، وإنما أيضا في كل مكان. هناك سعي الآن في الصين لردم الهوة بين الطبقات بشكل متزايد بعد أن نجحت الصين في السنوات الأخيرة في القضاء على الفقر المدقع. لذلك نعم، أنا بالنسبة لي من أحلى لحظات حياتي أني أمشي في الشارع بين الصينيين لأشعر بالأمان وبالراحة. وأعتقد أنه الشعب الصيني يقدر هذا الازدهار الاقتصادي الذي يعيشه والتنمية التي انعكست على حياة كل فرد في المجتمع الصيني. البيئة يتم العناية بها بشكل ممتاز. حتى الخطة المستقبلية للتحديث في الصين التي جرى إطلاقها في العام الماضي تضع موضوع التوازن بين التنمية والبيئة كبند أساسي في هذه الخطة.